love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي مشاهدين ومتابعين قناة منوعات مامي. هنعمل مع بعض النهاردة طريقة لحمة مشوية بطريقة سهلة وجميلة وبسيطة. انا حطيت اللحمة شوحتها شوية وحطيت لها مستكة وحبهان وشوية مية، وهسيبها لما تتسلق كده وتشرب ميتها وتستوي شوية، اللي هو يعني سوا الا ربع كده او نص سوا. ومعانا بقى الخلطة اللي هي هتتحط عليها لما تخش في السوا. معانا طماطم متقطعة اهي، وجزر مبشور وملح وفلفل اسود وشوية بهارات لحمة، ومعانا بصل هنقطعه شرايح وفلفل. وهنجهز التتبيلة وهنشوف مع بعض بعد كده هنعمل ايه. ادي الفلفل اهو بقطعه على الطماطم قدامكم اهو. بقطعه طبعا شرايح رقيقة عشان لما يستوي ما يبقاش باين في الشوية، بيبقى كده بس مدي الطعم والصوص بتاعه اللي هو الجميل بتاع الشوية ده. هندخلها طبعا في الفرن هنشويها، وهنحط لها فحمية في ورق فويل، وهتشوفوها وهتجربوها وتبقى احلى من الشوية على الفحم بره 100 مرة، واحلى من شوية برضو الشوايات الكهرباء والكلام ده. ادي قطعنا الطماطم والفلفل اهو، وهنقطع بقى البصل حلقات. والجزر هنحطه اهو. هنقطع بقية البصل ونحطه برضه. هقطع بقية البصل وارجع لكم تاني. ادي البصل اهو خلصناه يا بنات. هنحط بقى البصل. كل ما انسالك كلامك برجع افتكره في الزمن ده. حطينا البصل اهو. نحط بقى الملح والفلفل الاسود والبهارات بتاعه اللحمه المشكله، وهندعكها بقى دعكه حلوه كده بايدينا زي المرته كده بتاعه الكباب الحله، بس دي بقى بنحط فيها طماطم وفلفل، انما الكباب الحله بنحط له بصل بفلفل اسود بملح بس. دي بقى لما اللحمه تقرب تستوي هنحط الخلطه دي على اللحمه تشرب برضو معاها وتتهري مع اللحمه وتستوي خالص في بعض، وبعدين بنقوم مدخلينها بقى الفرن وبتبقى تحفة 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 يا بنات، واحلى من اي لحمة بتشويها بره. وجربوها وصدقوني هتعجبكم جدا. انا حاسة ان البصل قليل، ممكن كمان اقطع بصلايه كمان، لان هي حلاوتها في الخلطة اللي انت بتعمليها دي بتتاكل مع رز بقى بشعرية وبطاطس محمرة، بتبقى روعة جدا. احنا كده جهزنا الخلطة اهي، ولما اللحمة تقرب تستوي هنضيفها عليها. هنضيف الخلطة اهي على اللحمة. اللحمة خلاص اهي دخلت في السوى الاخير، اللي هو خلاص يعني قبل ما تدوب. فيها لسه شوية شوربة اهي. هنزل بقى بالخلطة واحطها على اللحمة بشوية الشوربة اللي فاضلين فيها. اقلبها بقى واغطي عليها لحد لما تتهرى خالص، يعني ربع ساعة كده ولا تلت ساعة كمان، واطفي عليها تكون شربت شوية السوائل اللي فيها. الطريقة دي جميلة جدا وطعمها في منتهى الجمال. خلاص كده اللحمة استوت اهي. هنزل بقى في الصينية بشوية الصوص اللي فاضل فيها،
عشان ادخلها بقى الفرن وهتشوفوا بقى شكلها عامل ازاي. افردها بقى في الصينية علشان اللحمة كلها تتشوي. ادي الالوان بتاعت البصل والفلفل والطماطم، شوفوا الالوان بتاعتها جميلة ازاي، والجزرية المبشورة معاهم. شوفوا منظر الخضار بقى مع اللحمة. ممكن تحط بطاطاية كمان، بس احنا بنحبها بالبصل كده بس مع الفلفل والطماطم والجزرية المبشورة. انت لو حابة تحط اي خضار تاني حطي بقى، وبدعي بقى انت في المطبخ بتاعك. كل واحد طبعا حسب ذوقه بيعمل، وعلى قد ايدك مشي بيتك. معانا بقى ايه، كان جاي كده مع اللحمة حتة منديل كده او حتة دهن، انا قطعتها وهحطها على وش الصينية علشان تدي ريحة حلوة للشوية. اوزع كده كذا حتة كده على هي هتسيح تحت الشواية، مش هيبان لها اي اثر، بتدي طعم حلو قوي للحمة، وكأنك جايبها بالظبط من عند الحاتش. خلاص كده هندخلها الفرن وهتخرج. وولعنا بقى حتة الفحم في ورقة الفويل، وننزل عليها بنقطة زيت من اللي في الصينية، او نقطة زيت او حتة زبدة اي حاجة، وهنغطي عليها. ويا ريت يا جماعة كل اللي شاف الفيديو وعجبه يضغط لايك واشتراك سبسكرايب للقناة، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من مطبخ منوعات مامي، مطبخ ام مي.